السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. متتبعي الأفاضل، أخواتي الكريمات، أنكم تكونوا بخير وعلى خير إن شاء الله يا ربي. اليوم جمعت لكم هاد التشكيلة ديال القميص مع جلابة، الصراحة حاجة روعة، قميصات وجليبة بالرندة كيف ما كنشوفوا هاد الموديل هذا، جلابة وقميص بالرندة وفيه التطريز ديال اليد، الرباطي باليد. حاجة الصراحة روعه، تبارك الله على اليديدات اللي خدماتهم متقونين وجاو اللوينات فنين، حاجة روعه الصراحة و classe. كاين مجموعة من التشكيلة ديال جلابه والقميص. هذه جلابه والقميص بالصفة ديال الاميرة مع زواقه ديال المعلم، دبانه، حاجة زوينة فنه. هذه جلابه والقميص ديالها مخدومين بالرنده مع طرز الرباطي ديال الماكينة في الكميمات وفي القب. هذه كذلك جلابه بالرنده تحت من القميص بالدونتيل، جات صراحة واو. هذه كذلك جلابه في الزيتي بجلابه والقميص بالرنده ديال الحصيرة مع التطريز في الحاشية، حتى هي واو. الله يعطيهم الصحة المعلمات اللي خدموا هاد الموديلات، جاو فنين تبارك الله ما شاء الله. هذه جلابه والقميص كذلك مطروزه بطرز الرباطي باليد، الصراحة الحاجات اليد كتجي روعه. كذلك هذه جلابه والقميص، جلابه مخدومة بالبرشمان مع التطريز في الكمام، القميص نتاعي حتى هو مطروز. هذه جلابه والقميص طرز المسلول مخدومة بالخدمة ديال المعلم باليد، كذلك حاجة رائعة واو. على لون الجلابه والقميص بشغله المعلم، خدمة المعلم الصراحة لوين مزيون. هذه جليبه في الابيض، جلابه والقميص كذلك حتى هي بزواقه المعلم والخدمة المعلم، حاجة روعه الصراحة تبارك الله على الصناع التقليديين ديالنا اللي مشرفينا وكيقدموا لنا الصراحة الحاجة، رجعنا كنشوفوا حاجة واعرة. هذه جلابه بالخدمة ديال المعلم، ضفيرة نص طوق العقد مع تنبات، حتى هي جات مزيونه. جلابه بشغل المعلم، زواقه المعلم كذلك. واو على اللوينات الصراحة فنين. هذه كذلك حتى هي جلابه بشغل المعلم، زواق المعلم، خديمه باليد متقونه فنه. جلابه والقميص بالبرشمان، عقيدات نص طوق، القميص حتى هو تبارك الله جاو فنين اللوينات مع بعضهم. الجلابه والقميص ديالها تحت القميص ديال الحرير ملون، جلابه خدمة المعلم والطرز الرباطي واعرة.